السلام عليكم. السلام عليكم. هاكا. تمس والو؟ واه بالك تمس حاجة. شحال حبيبي البنات؟ ها؟ الله يبارك. تسمى دا واحد 4 كيلو هكذاك، 160 180 180. واناناس شحال طيح؟ زوج اناناس. ها؟ ودا 4 تاع الاخر تاع البنان تاع واسمو 4. بس انا ما وزنتهاش صاحبي، انا ما وزنتهاش، فهمني ولا ما تكونش فاهمني؟ دوك ما فاش في الميزان دا صوالح وراح كده. هم ماشي كي رفتهم انا هكا بانوا لي واحد 4 كيلو هكذاك. لا ماشي بان وزوج الميزان هي صاحبي، انا ندو حاجة بلا ميزان. معليش اخويا، ها من بعد كي يدخلوا الدراهم ان شاء الله اول واحد نخلصوه انت. سما دا واحد. ما تديش خويا، جيب سلعه وجيبها لي وروح خويا. خمسة. ها؟ ما كي تدي حاجة بلا ما تخلصها صاحبي وتروح. او السمانه الجاية صاحبي، انا ما نعرفك ما تعرفني صاحبي، وجيب لي سلعتي. او السمانه الجاية نخلصك فيها. ماشي السيمانة الجاية روح صاحبي، روح كي سيمانه جيب لي سلعه صاحبي. ما نجي نعيط له والو، ما نعيط له ما والو. ها؟ ما تخليش تخرج من الحانوت. علاه ما يخليني؟ ما تخرجوش من الحانوت خويا. هو خلصك. اطلقني خويا، تبقى توشيني. راح نبوس صاحبي، ما تبقاش توشيني خويا، ريح هنايا. ها؟ عبدو عبدو خويا، وين راه؟ ما تبقاش عبدو، ما تخليش يخرج من الحانوت، ما تخليش يخرج من الحانوت خويا. عبدو ما تخليش يخرج من الحانوت، دير له تليفون، دير له حاجة الله يسهل. الله يسهل. عبدو ما تخليش يخرج من الحانوت، انا نقولها لك. هاي ما تخليش يخرج من الحانوت عبدو. خليني نروح، خليني. عبدو ما تخليش يخرج من الحانوت، مالك شده. عبدو راني نقول شده. عبدو والله غير دوك صاحبي راك داي قريب مليون صوالح تاع سلعه، انا ما نعرفكش والله ما نعرفك. بالله ما نعرف. روح للدار نجيبهم. ما تقولش صاحبي ريح هنايا، عيط له في التليفون، عندك تليفون؟ عيط له في التليفون مريض. عيط له صاحبي، عيط له. مريض هو. عيط له صاحبي، عيط له. ما نعيط له ما والو. عيط له عبدو. عبدو جيب يدك غير نجيبها. لا لا ما تقدرش تجيبها لا. قلت له اعطيني يدك جيبي. يا ودي عيط له، انا ما تعرفك صاحبي. عيط انا عليك. مليون و200 تاع سلعه بتهبلني. انا نص واحد راه يدير 140 بتهبلني خويا. والبرتقاله ما تدي عليك. ماشي ما تدي عليا، ما نعرفك والله ما نعرفك، قسما بالله ما نعرفك. ما يعرفنيش والله ما يعرفني. حبيبي حبيبي وقرينا والله ما نعرفك، وين نعرفك انا بتجاهلني ولا؟ يا قسما بالله اليوم الجمعة ما نعرفه. قسما بالله ما نعرفك صاحبي. انا نقول لك ريح صاحبي والله غير تعيط له تجيب عيط عيط عطيك كذبه عبدك عبدو كذبه خويا كذبه مالك بيجهلني. واه يا ساي صاحبي ما عندك وين تروح. واري اروح خلاص اروح واري اروح اروح خلاص هواري هواري هادي ارواح مالك، خليني نقول لك ارواح. روح للمرحاض الله يحفظك. اروح خليني نقول لك ارواح. روح للمرحاض والله ما راك رايح المرحاض. والله صاحبي دقيقة شوف قلع التليفون تاعك، قلع التليفون. لا لا والله ماني طاقك، قلع التليفون. ها التليفون عبدو قلع على صراحة جلالي. هادي قلع على التليفون مالك. لا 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 خويا اقلع على التليفون صاحبي، قلع وليد فاميليا. اقلع التليفون، اقلع التليفون، اقلع التليفون صاحبي، التليفون التليفون اقلع التليفون، اقلع التليفون، اقلع على التليفون. ربك بتهني ولا تحت. عادي روح، عادي روح صاحبي، عادي روح عبدو. وما يهرب. قلع على التليفون، قلع على التليفون صاحبي. لا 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 سلم على راسك، سلمك على راسك. هادي والله قلع على كل شيء عندك في جيبه. قلع عليه، قلع على اخي ما نعيط لها البوليس. لا لا ما تعيطلهاش، ما تعيطلهاش. ارواح ارواح، هادي روح عبدو خويا. دخل الحانوت، دخل الحانوت. لا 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 راح المرحاض، المرحاض. ادخل داخل الحانوت، راح ادخل الحانوت، ادخل وني انا ادخل. راح المرحاض دقيقة ونجي المرحاض. ادخل الحانوت، ادخل عليك تا دخل الحانوت. ماشي كاب روح وين بين عرفه هنا. دخل الحانوت قاع على تيليفون تشوف هي تا. ما نعرفها، نعرفها. ما نعرفهاش يا سيدي، ما نعرفو حبيبي حبيبي. ما نعرفهاش اخويا، بدها تجهلوني ولا مالكم؟ والله عبدو ما نعرفهاش، قلت والله ما نعرف. يعرفني يا حبيبي. لا هذا معاه، راه معاه. نسيت العشرة، نسيت العشرة. عاد هكذا على التليفون عبد ما بتهبلني. نسيت العشرة. انا والله نحبك في الله والله. تحبني شو يعني تليفون عندي حاجة. ما نعطيكش تليفون، انا نعطيك تليفون عندي صوالح تاع الدار فيه. جيب التليفون عند بوليس، جيب التليفون. جيب التليفون عند بوليس. جيب التليفون عند بوليس. عيط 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 رشيد، عيط رشيد، عيط رشيد، عيط عيط الرشيد، عيط رشيد. مخلصك والله والله السمانه جاي. حلت سؤال، حلت تجي دوخ. روح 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 من بعد. روح نوح، يا نوح، يا نوح روح. اقلع حامل سؤال يا نوح، اقلع حمالك يا نوح روح. اقلع سؤال حكيم. يا سلام عليكم. اروح اقلع. السلام عليكم. ريح. هذه والله ويرد سؤالها والله ما يطاقك. ريح. اعطيت له البول. ريح. وخلص بالبول. ريح. ريح تبردني ريح. وانا عارفك، انا عارف انا ما انا عارفك يا محمد. هاي روح للدار روح. لا ما انا عارفك خويا، واحد صوالح. روح روح للدار. او خليك الفيستا. خلي صوالح عادي. خلي له الفيستا، خليه. خلينا. هذيك قلع صوالح، قلع صوالح. قلع الديسير تاعي. جيلاني ما نعرفش انا، قال لي عادي بسمية عرفني انا. جيلاني قريت معايا. تعرفني ما نعرفك. قلع شنو قريت معايا جيلاني؟ صوالح مالك حق. يا جيلاني حتهديني. صروخ عليا مالك. محمد قلع على صوالح، قلع على صوالح. نديهم. قلع على صوالح. اقلع على صوالح عبدك بتهبني. يجي بتهني ولا؟ قد صوالح عبدك. قريت معايا. اقلع على صوالح عبدك. عبدو اقلع على صوالح عبدو. خليني نهضر معاك. على صوالح عبدو. ما قراش. ما نعرفاش والله. وين قريت معاه؟ وين قريت معاه؟ سنة ثانية. وين قريت سنة ثانية؟ سنة ثانية. سنة ثانية. شحال عندك من عام؟ شحال عندك من عام؟ اقلع على صوالح. كبير عليك. اقلع على صوالح. هذه اقلع على صوالح. عبدو اقلع على صوالح. هذه اقلع صوالح. غير يعرف هو يعرفنا، هو يعرفنا. اقلع صوالح عبدو. هذه ما يزيد هذو بغيتو صوالح باطل. حطوا هذه عطات صوالح خويا تبني. هات صوالح، هات صوالح، هات صوالح، هات صوالح عبدو. عبدو عبدو قريت معاه، قريت معاه. يا ودي جيلاني. السلعة. هات صوالح، هاتهم. جيلاني روح ما قراش معاه. هاتهم. روح معايا. هاتهم. روح روح خليه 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 يخلصك. روح هاك ونعطيك البو. روح اقرا على صوالح خويا. قريت معاه. يعطيك الصحة. أنا جيلاني يسلم عليا، قرا معايا. قرا معايا 45 عام. 45 عام. يا ربي يحاول الصحة. جيلاني خويا وين بلاصة رانا فيها؟ رانا في حي الصديقية ومطلع الفجر. تعاونين مطلع الفجر. واش من ولاية الناس ما تعرفش مطلع؟ وليت وهران. الله يبارك. تحياتنا الناس وهران اخويا. هذه الحلقة راح تجوز في رمضان ان شاء الله على قناة البلاد. كلهم صحة فطوركم وصحة رمضان. صحة رمضانكم، تصوموا بالصحة والسلامة ان شاء الله. امين. كل عام وانتم بخير ان شاء الله. وما تزعفوش علينا. لا ما تزعفوش علينا. ما تزعفوش علينا. الجيلاني قرا معايا.